Donc, dans ce cours, on va traiter l'homéothermie, ou l'homéotherme des oiseaux et des mammifères. D'où l'homéothermie, ou la température, il y a l'évolution de la température interne chez les homéothermes. Les homéothermes, déjà, on a expliqué le terme homéotherme. Donc, l'homéotherme, on voit les animaux capables de garder leur température corporelle fixe. Et la température corporelle est indépendante à la température ambiante, ou là, la température d'environnement. Donc, بمعنى بالعربية أن هاد لي زانيمو اللي كيتسموا لوميوتيرم كيقدوا أنهم يحافظوا على الحرارة الجسمانية ديالهم. لا température corporelle هي الحرارة الجسمانية. دونك قاد أنه يحافظ على الحرارة الجسمانية ديالو. مثلا الإنسان عنده درجة الحرارة ديالو 37 درجة. شحال ما كانت الدرجة الخارجية كتبقى في الجسم ديال الإنسان 37. دونك كتلاحظوا أن في الصيف مثلا فاش كتوصل لدرجة الحرارة 40 45 راه في الجسم ديال الإنسان كتبقى 37. في نفس الوقت درجة الحرارة اللي كتهبط على 20 راه درجة الحرارة كتبقى في الجسم 37. وهنا كما ولكن كيفاش كنلاحظ. كنحسوا بالبرد والصهد؟ نعم. مثلا فاش كيكون البرد وكنبداو نحسوا بالبرد، واش ما كتبدلش الحراره ديال الجسم ديالنا؟ الجسم ديالك كتبقى الحرارة فاريابل ما بين 37 36 ونص و 37 ونص. كتبقى الحرارة فيكس. هاد لي زانيمو اللي كتبقى عندهم الحرارة الجسمانية ديالهم فيكس كيتسماو دي زانيمو اوميوتيرم، اللي هما العكس ديال لي زانيمو بواكيلوتيرم اللي قرينا عند لي زونفيبيان لي ريبتيل اي لي بواسون، اللي هما ما كيقدوش يغارديو لا تمبيراتور كوربوريل. دونك شنو كيديروا؟ شحال ما كانت لا تمبيراتور امبيونت شحال ما كتكون معاها لا تمبيراتور كوربوريل ديال داك لانيمال. هنا لوميوتيرمي. دونك في هاد لو دياغرام ولا لي كورب، donc on traite la température du corps par rapport à la température corporelle. Donc هنا on a trois phases. La zone de bien-être, donc la normale. هنا le normal. من بعد كاينه la lutte contre le froid. La lutte contre le froid شنو كتعني؟ هي خاصني كيفاش نعيش داك الجسم ديالي ينتج الحراره باش ما يموتش بالبرد. دونك في هاد لا زون لا لوت كونتر لو فخوا. دونك لا لوت كونتر لو فخوا كتعني thermogénèse. شنو هي لا thermogénèse؟ هي لا برودكسيون دو لا تمبيراتور، لا برودكسيون دو لا chaleur. كيفاش غادي ديك لينيرجي soit par les animaux soit par les rayons lumineux. دونك كيتخلي ان الجسم ينتج طاقه او لا ينتج واحد لا شالور باش يبقى سخون، كتسمى لا تhermogénèse. العكس ديال دونك قلنا لا thermogénèse. دونك ويلا هبطات الفخوا كان بزاف دونك كتعني لا مور. دونك انا مابقاش قد انه ينتج حراره غادي يموت. الا لاحظنا من هاد الجهه كاين لا لوت كونتر لو شو. دونك لا لوت كونتر لو شو كتعني لا تhermolise. شنو هي لا thermolise؟ دونك فين ما سمعتو ليز كتعني شي حاجه كتهبط اولا كتريدوي اولا كتمشي. دونك لا thermolise هي الريدكسيون ديال لا تمبيراتور. يعني غادي تخرج لا تمبيراتور من الجسم، غادي نبقاو خاصنا نقلبوا على البروده.
الا كان الجسم فيه الحراره خاصو يبرد، هي لا تيرموليز. وإلا كانت الحراره بزاف دونك كتعني لا مور. وكما كتلاحظوا ان كاين اللي كيموت غير بالسخانه. هادو بارمي هادو كنهضروا غير على لا تمبيراتور كوربوريل او لا تمبيراتور انترن ديال داك لانيمال. الوغ اون كونتيني. عافاك شنو كتعني ديك ايبيثيرمي ايبوثيرمي؟ الهيبوثيرمي كتعني بان الحراره كنهضروا على لا تمبيراتور كوربوريل الا كانت قليله بزاف. هيبوثيرمي كتعني الحراره قليله بزاف، لا تمبيراتور نورمال هو في لوكا العاديه. ايبرثيرمي كتعني بان الحراره كبيره بزاف، عاليه على النورمال. صافي فهمتيها؟ وي فهمتها، شكرا. اوكي اون كونتيني. دونك نكملو. الور بور لي وازو on a la عفاك عندي واحد السؤال. وي هاد لي اوميوثيرمي كتكون عندهم لا تمبيراتور كوربوريل انديبوندونت بلا تمبيراتور امبيون؟ وي اكزاكتومون. صافي شكرا. Ok. Donc, on entre le sous-embranchement des gnatostome. Alors, on traite la classe des oiseaux. La classe des oiseaux, il y a 3 super-ordres. Super-ordre des ratites, super-ordre des ampines et super-ordre des carinates. هادو اللي غادي نقراو دابا. Donc, sous-classe des archéonites, des archéonites, microraptors, petits voleurs. Donc, هاد الميكرورابتور هو واحد لي وازو parmi les oiseaux primitifs. Donc, الحيوانات الأولية. كنقولوا primitif أولي ولا بدائي. primitif أولي ولا بدائي. لي اركيونيت هما اول لي وازو حيت فيهم اللي عندهم لي بليم. دونك مادام انهم عندهم لي بليم دونك اول وحدين غادي نبقاو نهضروا على لي وازو. ما هنا كما كتلاحظوا مازال عندهم دي كاركتير ريبتيليان. دونك دي كاركتير ديال الريبتيل شكون هما؟ ان لابوش كاين لابسونس دو بيك. لو بيك هو داك المنقار. دونك لابسونس دو بيك، ولكن عنده هنايا لي دون. دونك الا كان لي دون راه مازال كنهضروا على لي كاركتير ديال لي ريبتيل. كنعرفوا لي ريبتيل هما اللي عندهم لي دون في الفم في لابوش. هنا مازال واحد لو كاركتير ديال لي ريبتيل اللي هو لا كو. دونك عنده لابسونس دو بريكي. بعدا هاد لابسونس دو بريكي. البريكي هو واحد لورغان اوسوز كيكون بالعظم، ولكن كيكون غير عند لي وازو اللي كيكونوا كيديروا لا فول. دونك لي وازو اللي كيطيروا بالخصوص كيكون عند لي غاباس باش كيحميهم من ديك لا بريسيون و لا فيتاس اللي كيكونوا جايين بها من الاتموسفير. دونك الا كتلاحظوا مازال عنده واحد لو كاركتير ديال لا كو، la grande queue, donc queue long, soutenue par un squelette. يعني مازال كيكون عنده مازال لو سكوليت في لا queue. Donc هادو parmi les caractères reptiliens. Et aussi chez les pieds, donc les pieds, on trouve des écailles.
دونك دي زيكاي حتى هما دي كاركتير ريبتيليان. داكشي علاش كيتسمى هاد لي اركيونيت لي وازو بريميتيف، يعني اوليين. عاد نبداو نهضروا على لي وازو من بعد. دونك بلوم مودرن غيميج، غران بلوم ريجيد. دونك هاد لي غيميج، هاد لي بلوم هما اللي كيتسماو لي غيميج. دونك هاد لي بلوم كبار بزاف هما كيتسماو لي غيميج. دونك اون كونتيني هنا. l'ordre des archéoptérygiformes، لا فامي دي اركيوبتيريجيدا، فيها واحد ليسبيس سميتو اركيوبتيريس. هذا هو ليسبيس اركيوبتيريس، هو هذا ليسبيس ديال اركيوبتيريس. كما كتلاحظوا عنده واحد واحد لون كو، وداك لا كو مازال فيها لو سكوليت، يعني ديك لا كو كاين فيها داك الهيكل العظمي. لو بيك contient des dents. Donc la même explication اللي درنا في الوازو الاول. sous classe des néornites، les néornites. Donc les néornites عندهم l'odontodonite، terme qu'on n'utilise plus. هاد اكتيورنيس هذا espèce، هو هذا النيت، هو هذا الاكتيورنيت. كاين كما كتلاحظوا هنايا لا بريزونس دو دون، كاين فيه السنان، يعني هذا واحد لو كاركتير ديال لي ريبتيل. بريزونس دو بريكي، هنا البريزونس دو بريكي. دونك زاد ليفوليسيون على كيماش لاحظنا في الاول، ما كاينش عند لي اركيونيت ما عندهمش لو بريكي. هذا هو لو بريكي اللي شرحت لكم قبيله. هذا واحد لورغان اوسوز هو اللي كيحمي كيبروتيج لوازو فاش كيكون هابط بواحد السرعه من السماء، هابط باش يشوفوا يشد واحد الفريسه ديالو، كيهبط بواحد السرعه. هذيك لا فيتاس اللي كيهبط بها مع لا بريسيون ديال لا غرافيتاسيون، الا ما كانش هذا البريكي غادي ينفجر القفص الصدري ديال داك الوازو. دونك ضروري من هذا الوازو كيكون من هذا لو بريكي كيكون كيبروتيجي الوازو. هنا بالنسبه لا كلاسيفيكاسيون سوبر اوردر دي غاتيت. دونك سوبر اوردر دي غاتيت كاين الكيوي، الكيوي، وكاين لوتروش هي ديك النعامه. هاد لوتروش والكيوي كاينه لادابتاسيون على كورس. دونك لادابتاسيون على كورس شنو كتعني لادابتاسيون على كورس؟ هاد لي دو انيمو، هاد لي دو اسبيس اولا لي دو زيكزامبل اللي تحطوا لكم في سوبر اوردر دي غاتيت عندهم ادابتاسيون على كورس. دونك شنو هي لا كورس؟ غير كيجريو، يعني ما غايقدش يطير. دونك ان وازو ولكن l'adaptation à la course ما غيجريش. on continue. donc super ordre des impune، le super ordre des impune كاين واحد ليكزامبل ديال لي مونشو. المونشو هما دوك البطاريق، البطريق. دونك لي مونشو كاينه لادابتاسيون على ناج. دونك هذا من بارمي لي وازو ولكن لادابتاسيون على ناج. علاش؟ حيت لي زيل او لي مومبر antérieurs sont transformés en palais natatoire. هاد لي بالي ناتاتوار اللي كتشوفوا هنا هادو هما اليدين ديالو. دونك دي بالي ناتاتوار بحال الجدافات. علاش الجدافه كتسمح له انه يدير لا ناج. دونك لادابتاسيون ا لا ناج. نزيدو كاين سوبر اوردر دي كارينات. لو سوبر اوردر دي كارينات دونك هما هاد لي سوبر اوردر دي كارينات هما لي زانيمو اكطويل. دونك sont peuplés tous les écosystèmes. يعني كاينين في اي ايكو سيستيم غتلقاو لو كوك، لاغل، السينغ اي الفلامون. دونك غادي تلقاو هاد لي زيسبيس كاملين في جميع لي زيكو سيستيم، يعني تقدروا تلقاو في الضياط، تلقاو في اي بلاصه في هذا الكوكب هذا. هذه لا كلاسيفيكاسيون ديال لي وازو. نزيدو هنا نعطيو واحد لي petits caractères. Donc sous-ordre des ratites non voyés. Donc non voyés.
ما كيطيرش. دونك ستيرنيوم سون بريكي. ستيرنيوم قلنا ستيرنيوم هو داك الصدر ديالو ما فيهش البريكي حيت ما عنده ما عنده ما يدير به اصلا. البريكي قلنا كيكون غير عند لي زانيمو غاباس اولا لي وازو غاباس عفوا لي وازو غاباس دونك الطيور الجارحه. وهنايا عند لي غاتيت اصلا غير ما عندهمش لو فول دونك ما كيطيرش يعني ما عنده ما يدير بهذا البريكي. وعنده دي بات روبوست عنده دي بات روبوست صغارين فيهم 3 ديال لي دوا. سوز اوردر ان بين كيديروا لادابتاسيون قلنا على في ماران. ديجا قلنا لادابتاسيون على في انا ناج قلنا لادابتاسيون انا ناج شي لي مونشو. دونك هنا لادابتاسيون على في ماران غادي يكون كي يعني ولا لادابتاسيون شنو هي التكيف على داك الميليو باش انه غادي يكون غير كيعوم. membre adapté à la vie aquatique. Donc les membres adaptés à la vie aquatique راه قلنا بان راه les ailes ou les membres antérieurs sont transformés au palais natatoire chez les manchots. Donc راه هذا adaptation à la vie aquatique. Sous ordre des carinates les plus répandés. Donc les carinates هما اللي كاينين دابا بزاف. L'adaptation à différents milieux. Donc l'adaptation à différents milieux بحال مثلا كما قلنا لو كوك ولا شنو اللي قرينا هنايا الفلامون ولا سيك. دونك شوف كل واحد في لي ميليو ديالو كل واحد كيعيش في لي ميليو. دونك كاين الميليو اكواتيك كاين الميليو تيريستر اي كاين اللي كيكون في الميليو تيريستر اي اكواتيك. لو ستيرنيوم avec briquet plus ou moins développé. Donc le sternum عنده واحد لو بريكي plus ou moins développé ماشي بحال لو sternum اللي يكون عند لي غاباس. هنا بريكي à partir de sternum en Y. دونك كما كتلاحظوا هنا فين كيكون داك لو بريكي كيكون مع لاكاج توغاسيك. دونك كيكون في القفص حدا بروتيجي داك القفص الصدري ديال الانيمال ديال الوازو. دونك هنا لا كلاسيفيكاسيون دي وازو كوم ريزومي. لي اركيونيت فيهم فامي وحده اللي هي لي بروميير وازو قلنا لي بريميتيف اركيوبتيريكس اللي هو الميكرورابتور. نيوغنيت فيهم 3 ديال لي سوبر اوردر لي غاتيت لي امبين et les carinates. Les ratites كاين البتيريجيفورم البتيريجيفورم كاين فيه 3 فامي الكيوي l'autruche et me. البورين كاين اون سول كاين غير لي مانشون في البورين l'adaptation à la vie aquatique كاين غير لي مانشون. لي كارينات عطا ليكزومبل ديال لو كوك. دونك هنا سالينا لا كلاس دي وازو ما عندكم فيها والو هادشي اللي كاين. هنا غادي نشوفوا دي كاركتير ديال لي وازو قبل ما ندوزو لي ماميفير. دونك لي كاركتير ديال لي وازو قلنا بينا عندهم لي بلوم عندهم الريش كيتميزوا بلي بلوم بالريش. كيتميزوا بين لي بات اولا لي مومبر عفوا لي مومبر antérieurs sont transformés en ailes. Donc transformés en des ailes. Les ailes هما جنحين. Donc هذه كتسمى l'adaptation à la vol. L'adaptation à la vol. كيفاش غادي يطير؟ عساك واخا تعاود هذه اللي قلتي الاخرى. Non. Les oiseaux contiennent des plumes. Les oiseaux, les membres antérieurs sont transformés en ailes. Donc les ailes هما الجنحين. Les ailes هما الجنحين. Les membres antérieurs تحولوا للجنحين. دونك هنا راه كنمشيو للمسايره كنديروا السيروره ديال لادابتاسيون ولا ديال ليفوليسيون
ديال لي زانيمو كل واحد شنو طرالو باش عطينا التصنيفات ديال هاد اولا درنا لا كلاسيفيكاسيون ديال لي زانيمو كاملين قلنا بان عندهم لي مومبر سون ترانسفور لي مومبر انتيريور سون ترانسفورمي اون ال وكاين لي مومبر بوستيريور لي مومبر بوستيريور قلنا مازال عندهم لي كاركتير دي ريبتيل علاش عندهم دي كاركتير دي ريبتيل حيت مازال عندهم لي زيكاي لحد الان مازال في لي مومبر بوستيريور لي مومبر بوستيريور دي oiseaux on trouve des écailles donc un signe de reptile un caractère de reptile donc هاد لو كاركتير ديال لي ريبتيل اللي كيبقى عندهم ما كيبقاش عند كلشي ياك بحال هادوك اللي قلتينا دابا كاينين هما اللي كاينين بزاف ما عندهمش بحال الكوك كاين اللي عنده كاين اللي ما عندوش حيت هذا كنهضروا اون جينيرال ولكن فاش كنبقاو نشوفوا لي زيسبيس راه كاين اللي غادي يكون عنده كاين اللي ما غايكونش عنده وي صافي دونك هذا الشيء اللي كاين شنو قلنا هادو لي كاركتير دونك كاركتير جينيرو ديال لي وازو ماشي انا كنهضروا على لي كاركتير جينيرو قلنا ديجا قلنا بان لي وازو راهم دي تيترابود قلنا لهم امنيوت عقلوا على لي وازو سون امنيوت سون اوميوتيرم دونك فاش كنقول اوميوتيرم كنقولوا لو سون اي شو راهم لي وازو سون اوفيبار le corps couvert de plumes donc قلنا بنا اصلا عنده لي plumes la bouche contient un bec donc la bouche ديالو فيها واحد لا bec عندهم 4 membres la respiration est exclusivement pulmonaire donc la respiration راه غتكون غير pulmonaire ما عمرها غتكون cutanée ولا bronchial ولا etc. donc pulmonaire بالنسبه لو كور ديالهم ولا لو كور ديال هاد لي وازو كيكون عنده دو كافيتي او 4 كافيتي ثلاثه 4 ديال الفجوات دو زوغايات اي دو فونتريكول اي لو كلوازون اي كومبليت دونك كيفاش كنقولوا كلوازون كومبليت كنعنيو به ان اللغه ما بين لغايات ولغايات كاين واحد الحاجز وما بين لي زوغايات ولي فونتريكول كاينين واحد الحاجز يعني كنقولوا راه كلوازون كومبلي هاد لي زوغايات هما الاذنين ديال القلب ولي فونتريكول هما البطينين ديال القلب لوسيفيكاسيون كاينه لوسيفيكاسيون ديرميك دونك لوسيفيكاسيون ديرميك اش كتعني بان راه لوسيفيكاسيون ديال العظم ديال داك الوازو كيكون مجوف من الداخل ما كيكونش عظم سامبل دونك كيكون مجوف وهذه هي القدره اللي كتعطيه انه يبقى ديما القدره على الطيران كنزيدوا ان نقولوا بان شنو لابو اي تري ريش ديال لي تيرمينيزون نيرفوز نزيدوا بان عنده دي غلاند سيكريتون لو سيبيوم هاد لي غلاند سيكريتون لو سيبيوم هو اللي كيصاوب لنا لي بلوم دونك هادو لي كاركتير جينيرو ديال لي وازو عقلوا عليهم مزيان باش تفرقوا ما بين بالنسبه لا ريسبيراسيون قلنا بولمونير ولكن لا ريسبيراسيون ديال لي وازو هنايا تري سبيسياليزي حيت فيها دو زيكسبيراسيون اي دو انسبيراسيون دونك كاينه انسبيراسيون 1 et expiration 2 expiration 1 et inspiration 2 et expiration 2 donc كيدير هو الشهيق زفير في شهيق زفير ولكن كيكون عنده كيدخل الهواء لي بومون ديالو من بعد دوك لي بومون كيصيفطوها لواحد لورغان من بعد عاد كيدوز عاوتاني كيولي يخرج من الفم ديالو دونك انسبيراسيون 1 expiration 1 inspiration 2 expiration 2
هادي بالنسبه لا ريسبيراسيون. كيفاش كيدير لا ريسبيراسيون؟ عافاك وي لا ريسبيراسيون عندهم غير باغ لي بومون والمونشو هو بار لي بومون. واخا كيدخل الماء. وي دونك لي مونشون واخا كيدخل الماء، حيت كيدخل الماء ما كيدخلش بزاف، ما كيدوش بزاف ديال الوقت، كيدخل غير شي شويه وكيولي يخرج بحالاتهم من الماء. دونك لا ريسبيراسيون قلنا اكسكلوزيفمون، يعني راه كلشي كلهم غادي يديروا لا ريسبيراسيون بار لي بومون.